في اوروبا، سنانهم طاحوا في l'Europe، سنانهم طاحوا في l'Europe. اللي هاز drapeau المغربي، دخلوا غير الفيديوهات، شوف، دخلوا غير الفيديوهات، دخلوا الفيديوهات، شوف غير الهضرة الزوينة على المغرب. فين ما مشينا دايما المغرب، فين ما مشينا. هاد السيدة دي عيقات، هادي هاد التبرعيش، هذا الوين. هاد التبرعيش هذا، هادشي هذا. واش نتوما مخلين خوتكم هكا كيتصوروا، عيالاتكم هكا كيدخلوا عليهم يهجموا عليهم، رجالكم كيتظلموا؟ هاد الصحافة هادي. تحياتي للصحافة المغربية القديمة اللي معروفة. دخلوا عندي، شوف، دخلوا عندي صحفيات، تحياتي لاله مولاتي، دخلوا عندي هضروا معايا بالادب، السلام عليكم، تحية لهاد الصحافة القديمة. قالوا لي كذا كذا، قلت لهم الله يجازيكم بخير، انا ما تنبينش راسي في هادشي ديال الصحافة، خليني تيكون وقيته وتكون امور مزيانه ونهضروا بكل رحب وسعادة. دخل عندي واحد البارح عبير الكترونيك، انا كنشهرهم الدراري مرحبا بهم، مدير تا هو ديال الصحافة، قال لي كذا كذا، قلت له الله يجازيك بخير، انا ما عنديش مع هذا العالم، انا بعيد، انا تيك توك درتو ضحك خلق فيه السعادة، ما دايروش باش نوصل انا لهاد الشهرة بنادم يسبني ويعايرني والناس كتكذب وكتظلم، OK ما دايرش. هادي صيفطات لك abonné ما جاوبتيهاش، بلوكيتها، دخلت تهجم عليك تاتاكيك. فهمت تسطى، فهمت تسطى، فهم انت تسطى، انا فهم. انا اللي نوامك من هو القضاء المغربي، غادي نوامك القضاء المغربي ونوامك الوكيل الملك والقاضي المغربي. علاش حط سيدنا تما؟ ما تيجيوش يبداو يزدكو، تيبنيو على المصادر. جبدي المصدر، شنو المصدر اللي عندك؟ شمن المصدر اللي عندك؟ والناس اللي كيهضروا في ال domaine ديالي خليكم بعاد من ال domaine ديالي، خلي داك ال domaine ما تهضروش عليه، بعيد عليكم. انا في تيك توك تنهضر معكم في تيك توك، خلي عليكم هذاك الشيء بيني وبين هاد السيدة اللي جبدت هذا الموضوع، بيني وبينها في المحكمة، المحكمة اللي كتشوف داك الشيء ممنوع كيخرج في اللايفات، خليني مني ليها. خليكم بعاد في les commentaires، ما تدخلوش في مشاكل، OK؟ خليكم بعاد من داك العالم، لان داك العالم كبير عليكم وكبير على الجميع، خلي داك الشيء بعيد. خلينا ضاحكين في التيك توك، ناشطين بيناتنا تنهضروا، كنبين لكم الحوايج الخايبين ديال الناس، كنتعاونوا مع بعضياتنا، سلات الحفلة. خليو هاد السيدة هي اللي دابا اللي تكلفت، قالت لك انا مشيت دعيت هاد السيد، وانا غادي نوريكم هاد السيدة هادي لانها كتتحايل على الشعب المغربي وبانها كتخرج كذوب وما عندهاش حق، وما عندها حتى شي حق، حتى شي حق بانها تخرج audio قديم في 2022، ما عندها حتى شي حق ديال الخدمة ديال ال domaine ديالي اللي كنت خدام فيه، ما عندها حتى شي حق، ما عندهاش كاع الحق، ما عندهاش الحق. انا كنهضرش على شيماء، الموضوع باش تفهموا، ما كنهضرش على شيماء، كنهضر على واحد الصحفية اللي كتهمني بانني كنتحل صفة، وبانني ما نعرف اختي ولا ما عرفت شنو سمعت، ما كملتش ال live، ال live صيفطوه ليا. انا غادي نوريك شنو هي انتحال صفة، وغادي نوريك من الذي يقوم بتشويه السمعة وبالتشهير وبكشف الاسرار، وغادي نوريك بزاف ديال الحوايج. والضرب في القضاء المغربي، قلتي عندك انت فمك مع الطريقة اللي كتقولي المحاكم ما خداتش حق، ناخذ حقي انا ليك. هذا الفيديو هو كاين، وكتخدمي لي ولدي، استغليتي لي ولدي محمد جود 9 سنين، استغليتيه هاز الكاميرا كتقولي له جود ما تحركش. هضر معايا الاستاذ ديالك قال لي لا حشومه ختنا خليها، قلت واقيلا غادي يهديك الله صافي خليها عواتق هذيك السيدة، ولا ما كتقولوا نتوما مرا كتبقى مرا. انا غادي نوريك المحاكم علاش كيقادين واشرف علاش قاد، وغنترافع معاك انا اللي غنترافع معاك، ما غنجيبش محامي بهذا اللسان وبهذا الكلام وبالقرايه اللي قريت، ما غنجيبش محامي، غنترافع معاك انا، هاكا انا اللي غادي ندوي، غادي نوريك، غادي نوريك شكون هو اشرف. نتوما صحاب لكم كتهضري مع شي واحد عنده ضربه في وجهه هنايا وتيتقرقب، كتهضري مع مغربي في حلوة عائلة رباطيه مأصله مغربية كابره في وسط الدار، زيادة وخلوق ب carte nationale بال passeport مكتوب، OK. كنموتوا على بلادنا وكنموتوا على ملكنا، وكنا قاريين وكنا في المستوى. خوتي تبارك الله، كل ما نسميش كل واحد فين شاد ال poste ديالو، الحمد لله كلشي قاري ومهزين ال drapeau ديال بلادنا. اختي اللي تتهضري عليها، المغربية الاولى اللي جات هي الاولى في الحقوق وفي الحقوق ديال القضاء الامريكي، جات هي الاولى، نقطه. مغربيه، مغربيه، كاتبين مغربية كتاخذ في الادب الانجليزي في الحقوق القضائيه. ودي تجي انت تهضري عليها وتسبي السيده، اخواني بعيد عليك، ما كتعرفيهاش كاع وتهضري عليها، تهضري عليها من نيتكم. Les modérateurs، اللي غيسمي شي واحد من، يلا البنات، الله يسهل عليكم، الدراري، انوار، سفيان، اي واحد كتب شي سميه. هو هذا، اجي، يلا سير في حالاتك، بسم الله. Bloque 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 كاع واحد تكتب شي شاد هناك bloque. خليو الناس بعقلهم، هذا مع الناس اللي بعقلهم، اما ديك الفئة عنديش معاهم. Voilà، شكرا، الله يعز بكم العز. الدراري، ما تخليوش هاد النوع ديال الناس يفضحوا لكم الاسرار ديالكم، ما تخليوش هاد النوع ديال الناس يطلعوا لكم بالتفاهه. وزير العدل هضر على هادشي، وزير العدل راه هضر على هادشي، وزير العدل راه هضر على هادشي. الخوت، وزير العدل راه هضر على هادشي في البرنامج الاخر، هضر على هادشي هذا، قال لهم خصنا نحاربوا هاد التفاهة الالكترونية اللي كتجي من صحافة الكترونية اللي تيشوهوا بيوت الناس واسرار الناس. ولينا حنا عايشين مع واش حنا عايشين مع صحافة اللي غتدافع على البلاد ولا حنا عايشين مع صحافة اللي كت attaquer البلاد؟ هادشي اللي بغيت نفهم. انا كنعرف الصحافة كت attaquer دول اخرى، كت attaquer دول باش كتهز بلادها. دابا حنا ولينا كنشوفوا صحافة احترامات للصحافة المغربيه، كنهضر على الصحافة الالكترونية اللي مشبوه فيها، ولاو كيهضروا على ولاد بلادهم. ما فهمتش هادشي هذا. واش دابا نتوما كتهضروا في les commentaires كتضحكوا، واش عندكم باغيين الفقر وباغيين بلادكم تبقى هكاك حيتاش مخليين هاد الشوهه كتخرج في الانترنت؟ نتوما المعنيين بالامر، نتوما المعنيين بالامر. حل فمك تضحك وهي دايرة لك قالب عاقه مع راسها وانت جالس ضحك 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 ضحك، انت كتضحك ها ويدير لك القالب. مشوها لك ممثلة مغربية درويشه، مشوها لك وليد مسكين bébé صغير وانت داير لك القالب، اكبر قالب نطلعاه معاك. صهيوني جالسة كترفعوا مع بالمشاهدة بمن بالشهاد خوتنا وعيالاتنا وحبابنا وجيراننا، وانتم جالسين ها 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 ضحك ضحك تتغدى. ما عندهمش اخبار صحيحه، اخبار زائفة. قالت اشرف بدا شيماء، طلعت شيماء قالت لهم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ماشي اللي تقولوها كتخربقوا. ها هي دابا في الشرف ديالي وفي العرض ديالي الصحفية، ها هي مرتي كذبت كلشي. هادي اصلا تابعه عليها، هادي اصلا متابعه عليها. عرفتي شنو يتهم انسان بانك شفرتي؟ ما فهمتش هاد الناس هادو، انا ما فهمتش هاد الناس. واش نتوما عندكم عادي هاد الصحافة تبقى تشتت لينا في البلاد ديالنا فحال هكا؟ واش عندكم عادي؟ واش عندكم عادي؟ تخنا عليك بالله، واش عندكم عادي؟ هي دابا انا نحل صحافة الكترونية وكذا و les vues طالعوا، يعجبكم الحال؟ دابا عجبكم الحال؟ دابا انا طالع معكم live كندوي كنهضر كنخوي قلبي عليكم، تنقول لكم المزيان الخايب. لا ها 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 جات وحده ياك هادو هما المغاربة، هادو هما المغاربة. دابا هادي هي الرجولة ديالك، هادي تتوقف في الزنقة تقول والله شوية واحد ما يقاسني بشحومتي ولا اختي، هي هادي، هادي انا سبع انا كذا، هي هادي. داوين خاوين، داوين خاوين، داوين خاوين. نط فلسطين انتو كلكم هزيتو ال drapeau، خرجتو كاملين. تحياتي للشعب الفلسطيني وتحياتي لغزة. 50,000 واحد خارج، وبلادكم، بلادكم هي الاولى، بلادكم هي الاولى. دافعوا عليها، دافع على المغرب. بلادك بلادك، خرج وقفه. بلادكم هي اللي ولا ندافعوا عليها كيف ما كنديروا حنا هنا، كنهزوا الراجل المغاربة اللي كيمثلوا المغرب احسن تمثيل. الدراجل المغاربة تيمثلوا المغرب احسن تمثيل، تيطلعوا للجبال، تيمشيو للبلايص المغربية اللي كانوا في عهد الاستعمار، وتيمشيو للبلايص ديال الشهداء المغاربه. المهم تيمثلوا المغرب احسن تمثيل. تيمشيو للميريكان كيعرفوا واش كيديروا، ال drapeau المغربي كذا. بغينا هذا الشيء هذا، بغينا بحال هذا الشيء، بغينا بحال هذا الشيء هذا، بغينا بحال هكا، فهمتيني؟ بغينا بحال هذا الشيء هذا، بحال هذا الشيء بغينا. ما بغيناش وحده طالعه كتسب في خوتنا. ها اش هذا الشيء هذا؟ ما فهمتش واش هادشي عندكم عادي؟ واش هادشي وكاع الناس كيدويو في هادشي في الانترنت والصامد كلشي تيهضر، الدراري كامل قال هادشي راه بزاف. وتبقاو ساكتين نتوما، غتبقاو ساكتين الخوت. ما يمكنش ما نبدلش الموضوع، ما نبدلش الموضوع، لان انا عندي غيره على بلادي. ما يمكنش ندخل التليفون ونلقى واحد الصحيفة ولا واحد المجلة الكترونية كلها كتقذف في العارض الناس. البارح مطلعين واحد ال couple، ويلي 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 على موضوع. راجلك دخلتي عليه درتي ليه، شنو ولينا نشوفو؟ ناري ناري شنو ولينا نشوفو الخوت؟ وبنادم تيضحك هي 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 هي، وما ضاربين العاقه تيستحمروا فينا حنا. نسبة المشاهدة طالعة، الفلوس كتدخل، عمر داخل، وبنادم تيضحك.